عاين يا بركة، اشرب مويتك دي وشوف لي طريقه رحلني من الحتة دي، انا ما قاعدة فيها تاني ولا ثانية. خبرين شو كلامك كتير، ما في حاجة. انتوا الاشاعات دي بيجوها من وين؟ اشاعات؟ ما قلت لك قالوا الجماعة دول جايين مستحيلين بيجوا بيخشوا لي هنا ودهم يقتلوني يعني. الجماعة ديل فطروا، والجماعة دي ما خلاص بعد ذاك already نفست. يا جبركه والله اسمع كلامي، انا ما تقول لي نفست. هسه دي هذولك ناس علويه، هذولك يا يابا الاكل كمل عندهم والمويه كملت عندهم واي شيء كمل عندهم، وهذولك يا يابا قال لك الضرب وبيدقوا الناس يا ودمي. انا ما بقدر على الكفات واللي بيت. علوية الزول الذي جاب وخواف اصلا من يومه، وعلوية دي ذاته بني ادم، ومفروض علوية دي ذاته يكون هسه المفروض، لكن الموت ده ما ذاته المفروض. والله بس العمل. جبركه اسمع كلامي ده هنا كويس يا اخوي. هاي. انا ماشية ما قاعدة تاني ولا دقيقة، شوف لي طريقه امرقني من الحتة دي. امرقني ما ممكن تورك يا يوكا دي، انت داير شنو؟ انت اللي ايوه تعبتني شديد، جبت لي حرقان في الحلقة انا؟ وفي الكلى وفي الراس. انا انتهيت عديل، اتدمرت يا اخي. يا اخي ما ممكن لغ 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 24 ساعة يا اخي. يا اخي انت مرة ولا انا حاسبه يا اخي، بتطقطقي في راسي ده من يوم جبتك يا اخي. ده كلام عجيب ذاته يا اخي. انا خليت لي حرمان بس. لا يعني يا اخي ما ممكن يا اخي. لا تخلي يا جبركه تعالي هنا احسن لك. تخلي البيت، ما تخلي البيت دي حاجة ترجع لك، لكن انا ما دقيق ما بقعد، ما بقعد. كلمتك 77 مرة ما بقعد في البيت ده، اقعد عشان اجيها الكفات واللي بيع والموت بل ما بقدر عليه والله. يا شهرميز. ايوه دروش، اسمع كلامي. انا لا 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 خلوني انزل، انا جهزتهم. خلاتك وعمادك كلمتهم كلهم؟ كلمتهم كلهم. ظبطوا حاجاتهم؟ وستفنا الشنط. احنا مارقين سريع. أي. ما تنسوا لنا الشاب الصغير ولا حاجة. لا لا لا، شوف كلهم سايقهم. يلا سريع. لا شيل لك ولا خلاك. لا لا خليها، انا بجي وراكم، امشوا انتوا قدامي. خلاص كويس. بجي وراكم انا. اتاخر ها؟ ايوه خلاص. نمرق طوالي من البلد. يا جماعة شوية بس امشي مني كده شوية عشان بخاف، بخاف انا امشي كده شوية. انت نعم. زي الجن المتخلف. لا لا شنو انت؟ كيف الاحوال؟ لا شنو؟ بس شفتك بالشارع كده، قلت جن بقى يظهر فجأة، إيه ما هو زمان بتتخلعوا كده تيجوا مرات تندستوا، لقيتك قاعد قلت يا ربي انا حاسس شنو على الجن. يا جبريل هيك احنا رايحين من البلد دي، الحرب دي قامت واحنا ما فاضل لها ذات. تعبتكم؟ ايوه والله تعبنا زعلنا والله، طلعت روحنا يا اخي والله. لكن تمشوا تخلونا في الكتمه دي برانا ليش يا جن يا اخي؟ ما انتوا سببتوا الحرب، مش انتوا الانسي ده؟ ايوه هم سببتوا الحرب أيوة. تنكووا بيها بس. صح والله جنسي طبعا. انا مارق من البلد دي مخليها لكم بس. خلاص خلاص ما تزعل ما تزعل يا جني، قلت لك يا جني يا اخي. طيب يا اخي انا بدل تمشوا تخلونا برانا بالكتمه دي، بس سوقونا معاكم يا اخي، تخلونا براي. سكنوا ايه؟ لا سوقوني براي، الانس خليهم كلهم بس انا لا، عشان انا ذاتي زي شوف يا جبريل، هاي وشك الواحد ده انت ومرتك دي هاي اخطوني هات خبر دي انا شامية. هاي انا ذاتي شامي هاي والله. حسي يعني طلعت منها اخلاقي منها هنا كان اديها كف، انا بس مسكت اعصابي. فيلا دارت خارج منها، انتوا كجن المفروض يعني تمرقونا معاكم. والله لك الحق تتخرج منها. هاي يا اخي دي ما شفت دي صح. اخر منها الحرب، صحيح اخر منها الحرب والدعنات. هم موقوته. قنبلة مش موقوته دي. صحيح. دي دعنه يا اخي. ايوه صح دعنا صح. شفت يا جبريل؟ ايوه انا وسوقك، مرقني هاي. لكن على شرط أيوة. اوديك هناك حتة نظيفة، الله يديك العافية. تاكل طقه نظيفة، الله يديك العافية، الله تشرب يجعلك. شراب نظيف، الله يوفقك. لكن على شرط. ايوه بس من يرمي. ابا العز دي لو جبت يسيب مساكت على لسانك، يا اخي معقول؟ انت بتلقى نفسك في نص يا الحي. اخي انا زيك منها، اجيب اسم مالي ومال ما بجيب اسم خالص ونهائي، بس لو جبت اسم ما خلاص رجعوني ما في مشكلة. بس خلاص وما حنرجعك هنا، خلاص كويس. حنوديك شفتها؟ هاي خلاص ما في مشكلة. هاي ابشر ابشر. بس خبر عز دي خلاص ما بجيب اسم. بس ما تجيب اسمه. حاضر كده تمام؟ حاضر. موافق بالشرط ده؟ موافق. ايوه. إيه، شبح سرطن. ده وين؟ ناس دي جابونا وين يا اخي؟ ما انت ده ذاته بوديك في حتات غريبة جدا. هسه دي بيت ده سرايا، ده بيت عامل فيها سرايا، دي شنو؟ والحمار والقصص وشجر جوك جوك. شوف لو دي نسوان الجن. اي زول يضارب صوتك معاك، الحمد لله. مرحب بك سيد جبريل، أنا راشي رئيسة الجنيات. مرحب بك، مرحب بك رئيسة الجنيات راشي. الله يا أخي فرصة سعيدة أن آتي إلى هنا. أحب أعرفك خاباني مسؤولة من الوجبات. دي بتاعت الطقة. شكرا شكرا. شرف بخدمتك مستر جبريل. الله يديك العافية، مؤدبة مؤدبة، عصيركم ذات مختلف. عندك هوديان مسؤولة من الملابس. دي بتاعت الهدوم. أنا إنسان شايل كور سمحان شكلها حلاوة. أهلا بك سيد جبريل. أهلا وسهلا. أنا بس عندي ملاحظة. أيوة. لازم تغير نمط لبسك ده. أي كلامك صح. مبهدل شديد، مردي عولاق، مردي خمجانة وزولة خرقاء. اسمع الله قالوك اسمع، لا خلينا نتجاوز مرحلة اسمع ده، بس المهم هي عولاق. عندك شافانة مسؤولة من الترفيه. شافانة يا أخي بتاعت الوردة. هاي مستر جبريل. وش معنى دي هاي وديك مرحب؟ دي ما بشفرها، لكن يا شفانة ما شاء الله. مستر جبريل الجنيات تحت أمرك، وإذا في واحدة قصرت خبرني على طول. تشاو. تشاو تشاو الرئيسة، تشاو الرئيسة، ريتك الرئيسة السرور، الله يديك العافية. بكنا برك الرئيس المشد. شنو يا اخوانا؟ ونفك اللعب موضوع ما خلاص. الرئيس لما يمشي الناس تاخد الكرة معاه تضقل. تعمل بخدمة مستر جبريل؟ بس دارين ونسة كده خفيفة، يعني نظام كيكس حب ولا شنو؟ نفسك في شنو يا سيد جبريل؟ لا ما انتم ما ممكن تكونوا معسمين لنا حاجة كده، القعدة لازم تكون حلوة يعني، ناس جاوا عصاير وحلاوة وتقعدوا بيجاي وها ها ها وحاجات زي دي. تشرف بخدمتك مستر جبريل. هو انا قاعد معاكم كما اتفقنا، والله بكلم لكم الرئيسة دي جنيات ولا بقول لهم ما شايفين شغلهم معي، ما من دحين، المفروض تندافع معي كده. يا اقول لكم حاجة داير عنب. ها الآن العنب يجيك مستر جبريل. خلاص قلت لها كنت في ثانية خبريزو. اها عملت لي شنو يا جبركة؟ خبريزو بس معلش تليفوني كده. داير ولا شنو؟ دقيقة بس اوريك هسي. الشركة في حالك يا أخي، معلش عليك الله يا أخي، دارك تمشي تفتح بلاغ. هاي قول لهم يا أخي خبرية زوجتي دعامية طلعت، يجوا سريع سريع يرفعوها قبل ما تفخخ الحتة دي. أيوه أيوه بس.